السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان، كلشي بخير. كنتمنى تكونوا باحسن الاحوال ان شاء الله، وهاد la vidéo يلقاكم كيف ما العادة في احسن الاحوال. شكرا بزاف حيت كنشوف des messages كي كتكومونتيو ليا sur les vidéos، merci beaucoup، والله كتشجعوني باش انني نزيد مازال ندير فيديوهات. شكرا لكم. المهم كيف ما شفتوا la vidéo الاخر هو انه ساليات العطلة صافي. اللي عنده شي المدرسة يقصد، اللي عنده شي عمل يمشي يقصدو وصافي. وجيت هنا باش ندير soin. بكثرة ما بنادم كيكون عيان، la fatigue، كيكون بنادم سهر في الصيف وبزاف الحوايج، كيكون بنادم مشى للبحر ولا ال piscine كاع وجهه كيولي ب les points noirs. surtout انا عندي les points noirs بزاف في نيفي، alors كنبغي نمشي ندير soin باش كيعطيني l'éclat وكيتنقى ليا وجهي وما كيبقاش باين عليه هذاك العيا وداك. راه حتى ملي كنسافروا ما كنكونوش زعما مرتاحين 100%، حتى الشاب مازال الخدمة ما كنكونوش مرتاحين ذهنيا، كنقولوا باقا تابعنا الخدمة، واللي كيقرا كيقول باقي تابعني القراية وغاده بحال هكا. المهم جيت انا باش ندير soin، نتوما غادي معايا étape par étape. كيف ما كتشوفوا دارت ليا، مسحت ليا بعدا كنا وجهي démaquillage، واخا هو ما فيه لا مكياج لا والو، كتنيطوايي ليك، ودارت ليا une crème. المهم نتوما غتشوفوا كلشي معايا في la vidéo. انا راه ما كنعرفش هادشي كامل، هاد les produits وهادشي راه كنتساطح، لا مكياج لا والو، بوشعيب واقف معاكم وصافي. المهم انا قالت لي واش زعما كاين كي جاك واش تنقى، قلت لها اه. ويلي بان لي وجهي شوية عرفتي كان عامر ب les points noirs وكان بان عليه العيا، وكي مع بان ليا كان سمر على ود البحر وداك الشمس اللي كنت مشيت فيها شفشاون، البحر اللي كنا مشينا ليه تا هو الشمس كانت وجهي رجع ليا احمر كيما طيشه، بكثرة ما انه صافي تزنق، بكثرة ما ديك الزنوقيه ما معنا تبارك الله بيضة، ماشي كترجع ليا كتبقى ليا بحال هكاك حمراء، لا. وتا تا الجو ما كيساعدش، حتى هنا في المغرب ما كيساعدكش الجو، ماشي بحال الناس اللي كاينين مثلا في برا وكيبان لك انه واخا سمرا كتكون حميمره. راك فهمتوني. اللي بغيت نقصد هو انه تما في اوروبا عندهم الجو زوين، حتى حنا هنا في المغرب عندنا جو زوين، ولكن كازا بزاف جوها كي ما كيساعدكش، لا في الشعر لا في الماء ديالها لا في الشعر، كيخرجوا لك مشوك. خاصك ضروري من تسالي، بحال انا دابا ملي كنتسالي في الحمام شنو كندير، كان عندنا الفلتر في الدار، كندي معايا قرعه الماء فيها الماء مفلتري، كنسالي كنغسل به وجهي وكنغسل به شعري بهذاك الماء. اصلا الحماحم كيديروا ماء البير، يعني كيزيد يوقف لك الزغبه. هادشي اللي قصدت. المهم انا راه كنحس بالراحة، غنسالي بعدا هاد ال soin وغندوز دير ليا تقاد ليا يديا، دارت لي واحد المساج حتى هو ليديا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم نخليكم مع التفاصيل. الله يا ربي، merci beaucoup. I know what's on your mind. We do this all the time. We fight. الله على راحه. عرفتو بنادم ملي كيتهلا في راسو بحال كيحس براسو fraîche، بحال اللي جديد، بحال اللي صراحة حنا راه خاصنا البنات نتهلاو في ريوسنا، راه ما خاصناش نبقاو صراحة دوز 2 mois فحال هكاك، 3 mois بنادم يمشي. هي راه normalement كل شهر بنادم كيمشي يدير ال soin. حنا لا، انا كنخلي صراحه، علاش شحال ما كنمشيش كل شهر، ما كنساليش لداكشي. ايوا كيف ما شفتوا، يلاه خرجنا وجيت خدينا السوشي، كوموندينا. انا ما عنديش معاه، ساعة تبليت به، بلاني به راجلي، قال لي زوين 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 زوين، خوديه، تبليت به. ايوا صافي خديتو. دابا ما يدوش الشهر الا ما خديتش box، كليتو ضروري. هادي قال لي راه حارة ما تاكليهاش، وقال لي ما كياكلوهاش الناس. قلت لي دايرة خاص شي وحدين لفمهم اللي كيقولوا الهضرة بزاف، ملي كتقال لهم خصهم يخليو الاسرار عندهم، هذا كتقال لهم وكيمشيو يطلقوهم، هذيك راه خاص لفمهم. صافي، وهذيك هذاك الحمراء حتى هي ما كليناش، هذيك واقيلا ال saumon. وهذا الشيء اللي كاين، هذا هو نهاري، نتمنى يكون عجبكم. الى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. كنتمنى يعجبكم كيف ما قلت لكم يا ربي، وكنتمنىكم تخليو لي التعليق ديالكم. شكرا.